مرحبا ممكن تعرف عن نفسك قليل مرحبا اسمي اصيل عايش في يعني جاي من تونس عايش في تركيا ممكن تعرف قليلا كمان عن عائلتك أبوي استاذ جامعه وصحفي يعني عايش في تركيا من 30 سنه امي يعني استاذه لغه عربيه متى اجيت على تركيا انا مولود في تركيا عايش في تركيا مازال لشو اخترت تركيا من بقية الدول؟ بسبب انه يعني تركيا في الطب والاشياء هذه يعني طب معروفة عندنا في تونس يعني فبسببها اخترت تركيا كمان ممكن تعرف انه من وين تعرفت على المتروبول ومن وين سمعت عليه؟ بسبب انه اصحابي اللي تخرجوا ودخلوا جامعات اجت لي يعني سالتهم قالوا لي انه المتروبول احنا درسنا في المتروبول وانه المتروبول يعني خلتنا نكون في مستوى كويس في اليوس فبسببها احنا اخترنا المتروبول عشان ندرس اليوس في المتروبول اي كورس اخترت لدراسته؟ اليوس شو اكثر اشي حبيته بالمتروبول خلال دراستك فيه؟ قرب الاساتذه يعني للطلاب وأنهم يعني بيتساعدوا معك لما تروح تسألي على أي جامعة بيتساعدوا معك ومكانها ممتاز شو رأيك بكتب المتروبول؟ آه كتب المتروبول ممتازة آه بسبب آه إنها فيها أسئلة متنوعة ويعني مثال لما نأخذ درس في المتروبول على آه طول مثال إذا أعطونا أوراق واجبات نحلها وبعدها إذا اريد اني اكمل في اكمل احل اسئله عند الكتب احل منها اذا لقيت حدا ممكن تنصح بدراسه المتروبول اكيد بسبب انه انا فادني في المت... يعني المتروبول فادتني فاكيد اي احد اذا سالني او اشوف احد راح يدخل جامعه ب... باختبار اليوس انصحه على المتروبول شكرا كثير لما جئك بمعرفتك أه انا اللي اشكركم